لو مات ترامب هيكون بسبب لعنة الهنود الحمر ولا بسبب المنظومة الشيطانية؟ من فترة اتعرض ترامب المرشح لرئاسة الولايات المتحدة الأمريكية لمحاولة اغتيال ونجا منها. ومعروف إن تاريخ أمريكا مليان بمحاولات اغتيال الرؤساء، وكلها تمت بطرق غريبة. وكلنا عارفين إن أمريكا دولة قامت على أراضي مسروقة من سكانها الأصليين وهم الهنود الحمر، زيها زي بنتها المزروعة وسط العرب المسلمين. وتمت عملية السرقة من المهاجرين الأوروبيين اللي هاجروا من دول أوروبا إلى القارة الجديدة اللي اكتشفها كولومبس. في أسطورة بتقول إن الرؤساء اللي حكموا أمريكا وماتوا كان بسبب لعنة ألقاها أحد زعماء الهنود الحمر سكان أمريكا الأصليين، واللعنة اسمها تيكو ميسي، على اسم صاحبها زعيم قبيلة شاوني الهندية الأصل. في عام 1813 ألقى الزعيم تيكو ميسي لعنته على رؤساء أمريكا وهو بيموت، وقال بالحرف الواحد: كل 20 سنة سيموت أو يقتل رئيس أمريكي قبل نهاية ولايته الرئاسية. وقال كمان: لن يفوز هاريسون هذا العام، وإذا فاز لن ينهي ولايته، سيموت وهو يحكم، وعندما يموت تذكروا وفاة أخي هاريسون سيموت، وبعده يموت كل رئيس أمريكي يتم انتخابه، عندها سيتذكر الجميع موت شعبنا. الزعيم تيكو ميسي كان يقصد ويليام هاريسون حاكم ولاية إنديانا في عام 1800، وهو الشخص اللي عمل معاهدة فورت وين مع زعماء قبائل الهنود الحمر. وبعدها هاريسون نقض المعاهدة ودخل مع الهنود في حرب إبادة منظمة مات فيها العديد من زعماء قبائل الهنود، ومنهم الزعيم تيكو موسيه اللي ألقى لعنته على رؤساء أمريكا وهو بيموت. الغريب إن هاريسون أصبح بالفعل رئيس أمريكا عام 1840 ومات بعدها بشهر واحد من تنصيبه. والمدهش إن فعلا استمرت لعنة تيكو ميسيه على رؤساء أمريكا لمدة 7 أجيال متوالية، كل 20 عام بالظبط. الجيل الثاني جاء الرئيس إبراهام لينكولن عام 1860 وتم اغتياله عام 1865 برصاصة في رأسه وهو بيشاهد مسرحية بأحد مسارح أمريكا. والجيل الثالث كان الرئيس جيمس جارفيلد عام 1880، وبعدها ب6 أشهر من توليه الرئاسة أصيب برصاصة في ظهره أطلقها عليه شخص في محطة السكة الحديد في واشنطن، والجرح ما كانش قاتل، ولكن الأطباء هم اللي اتسببوا في موته عن طريق إصابته بعدوى قاتلة. الجيل الرابع كان الرئيس ويليام ماكينلي، انتخب لولاية تانية عام 1900 ولكن سقط قتيلا بعدها ب8 شهور فقط برصاصة أطلقها عليه شخص من مسافة قريبة. الجيل الخامس كان الرئيس وارين هاردينج، انتخب في عام 1920 ومات بعدها بسنتين فجأة بسبب آلام في البطن، ولكن تم تشخيصها على إنها مشاكل في القلب والتهاب رئوي. الجيل السادس كان الرئيس فرانكلين روزفلت، صاحب أطول فترة رئاسية لأمريكا، مات عام 1945 وما كملش فترة الرئاسة الرابعة. الجيل السابع أصابت لعنة تيكو ميسيه الرئيس جون كينيدي، تولى الرئاسة عام 1960 واغتيل في مدينة دالاس بعدها ب3 سنين. ولكن يقال إن الماسونية العالمية هي اللي خططت لعملية اغتيال كينيدي، لأنه كان هيفضح سيطرتهم على المجتمع الأمريكي. ونفس محاولات الاغتيال تمت مع رونالد ريغان وجورج بوش الابن، ولكنها ما نجحتش. ولكن الأغرب من لعنة الزعيم الهندي تيكو ميسيه هو مسلسل سيمسون، المعروف إنه عبارة عن خطط موضوعة داخل أحداث الكرتون، لأن كتاب المسلسل هم أعضاء في المنظومة الشيطانية اللي بتحكم العالم. والناس اللي ما تعرفش إيه هو مسلسل سيمسون، ده عبارة عن مسلسل كرتون مشهور جدا في أمريكا من إنتاج شركة فوكس، وكلنا عارفين إن هوليوود بتديرها المنظومة الشيطانية من خلال أعضائها المنتمين للمنظمة. عدد حلقاته 740 واتعرض سنة 1989، وبعدين عملوا منه فيلم سنة 2007. صناع المسلسل بيقولوا إنه مسلسل ساخر، وكل ما في الأمر إننا بنسخر من أحداث وقعت في سنين سابقة، وبما إن التاريخ بيعيد نفسه فنحن نتوقع الأحداث.
التصريح الغريب ده خلى الناس على وسائل التواصل تقول إن المسلسل بيتنبأ بالمستقبل، وإن صناع المسلسل سافروا عبر الزمن عشان يعرفوا الأحداث. ولكن الحقيقة هي إن اتصالهم بالمنظومة الشيطانية استطاعوا وضع مخططاتهم في أحداث الكرتون. طيب إيه هي الأحداث اللي ظهرت في المسلسل قبل ما تحصل في الحقيقة؟ هجمات 11 سبتمبر وانهيار برجين التجارة في أمريكا، انتشار فيروس كورونا، انتخاب ترامب عام 2016. واللي بيحصل دلوقتي هو اختفاء بايدن، وتولت نائبته كمالا هاريس الضاحكة مشوار الترشح للانتخابات. اللي بيأكد ارتباط أحداث المسلسل باللي بيحصل في الواقع إن آل جين كاتب ومخرج المسلسل نشر بنفسه صورة شخصية ليزا بنت سيمسون إلى جانب صورة هاريس نائبة بايدن، وكتب على منصة إكس: أنا فخور بأن أكون جزءا من العمل. في إحدى حلقات سيمسون اللي اتعرضت سنة 2000 اتكلموا عن أحداث هتحصل في المستقبل سنة 2030، وقالت ليزا سيمسون بالنص: أنا أول سيدة رئيسة لأمريكا أرث أزمة اقتصادية ضخمة من الرئيس ترامب. Yes, I am proud to be America's first straight female president. As you know, we've inherited quite a budget crunch from President Trump. فهل معنى كده إن كمالا هاريس هتكون رئيسة أمريكا بعد ترامب ما يفوز وينجح في الانتخابات، ولا هيتم التخلص منه عام 2028 أو استنساخه زي ما عملوا مع بايدن؟ الله أعلم. وانتوا إيه رأيكم؟ يا ترى لو ربنا أراد ومات ترامب هيكون بسبب لعنة تيكو ميسيه ولا بسبب المنظومة الشيطانية؟ لو عجبتكم الحلقة شاركوها مع أصدقائكم، وشرفونا باشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، وشاركونا آرائكم في التعليقات.